هاي وراها صاحبها احمد، الاخ احمد مشراوي بالعسافيه. كما راكم تشوفوا فرس عربية اصيلة اصيلة. نقولوا الباربرة. با العربي الباربرة. با نقولوا ال barbe arabe. barbe arabe. Barbe arabe. Barbe arabe. اصيلة هذه الفرس الاصيلة barbe arabe. الجموح نتاعها والقوه نتاعها الله يبارك. ترويض هنا راها عملية ترويض. ما شاء الله ما شاء الله.